السلام عليكم. الهدف ديالنا في هذا ليكزارسيس هو اننا نتعلموا كيفاش نصوبوا لي فونكسيون، يعني كيفاش نصوبوا لي فونكسيون منها كيفاش نسميوهم، كيفاش نحددوا كما كنقولوا تيب دو روتور ديال الفونكسيون، يعني وكيفاش نحددوا لي بارامتر ديال الفونكسيون. باش غنبداو بواحد اكزامبل. نفرضوا انه بغينا نصوبوا فونكسيون بعدا هو واحد البلوك كيدير واحد التريتمون معينه. بلوك يعني ملي كنقولوا بلوك يعني واحد سويت ديال لي انستركسيون، بمعنى غتكون عندي مكتوبه هنا انستركسيون الاولى، انستركسيون الثانيه، واحد البلوك فيه واحد العدد ديال لي انستركسيون. الهدف من هذا البلوك هو كيدير واحد التريتمون معين، كيدير شي حاجه. باغ اكزومبل واحد الشركه مكلفه باغ اكزومبل باللوجيستيك، انت كتقول لك فوالا ها هما لي دوني اللي غتعطيها، ها هي الريزولتا اللي غتعطيك. ارشيتكت كيقول لك ها شنو غتعطيني وها شنو غنعطيك في الريزولتا، يعني هو كيدير واحد التريتمون معين. دونك حنا نبداو بواحد الحاله بسيطه. سوبوزون حنا بغينا فونكسيون شنو كدير، كنعطيها جوج ديال لي فالور اونتي. يعني شنو نعطيها، هي كدير لا سوم ديال جوج ديال لي زونتي. هاد جوج ديال لي زونتي دوني اون بارامتر، يعني شنو كنعطيها انا جوج ديال لي فالور اونتي، بمعنى هاد الفونكسيون غيكون عندها لي زونطري ديالها، اونطري الاولى و اونطري الثانيه. جوج انا نعطيها جوج ديال لي فالور، يعني غيكون عندها جوج ديال لي زونطري. لونطري الاولى بمعنى باغ اكزومبل هنا غنعطيها او 1، يعني او 1 هو عباره على فالور ياش اونتي، و لونطري الثانيه هي او 2. دونك هنا او 2 واخا. دونك دابا هاد لي دو زونطري هنا نعطي لا فونكسيون هاد لي دو زونتي، هي عندي واحد التريتمون ديالها وغتعطيني الريزولتا، ديالها. دونك هنا الريزولتا الى باغ اكزومبل جيت درت هكا في لا سورتي ديالها غتعطيني هي سورتي وحده. علاش؟ لان لا سوم ديال جوج ديال زونتي هو عباره على فالور اونتي وحده. دونك هنا غتكون عندي سورتي وحده نسميها باغ اكزومبل اس 1. باغ اكزومبل الا مشيت هاد لا فونكسيون عطيتها هنا لا فالور 3 وهنا لا فالور 2 وهنا لا فالور 2، شنو غدير هي؟ غتقبط لا فالور ديال او 1 وتزيدها على لا فالور ديال او 2 وغتعطيني لا سورتي ديالها الريزولتا اللي هي 5. دونك هنا غتعطيني الريزولتا ديالها واخا. دونك دابا الفونكسيون عرفناها شنو كدير، هادي واحد الفونكسيون يعني كدير شي تريتمون معينه، هادي واحد الفونكسيون. دونك هنا فونكسيون تيقول لك عندها خصني نعطيها اول حاجه هي تيب دو روتور. ملي كنقولوا تيب دو روتور دو فونكسيون هو عنده علاقه مع التيب ديال دوني اللي في الريزولتا. التيب هادي باغ اكزومبل دابا التيب ديال الريزولتا 5 هي الا جمعت انا جوج ديال لي زونتي شنو غتكون الريزولتا؟ غتكون اونتي، بمعنى انطلاقا من التيب ديال الريزولتا غنعرف ياش شنو غنعطيها فالور انت هكا، غنعطيها فالور غتعطيني هي اونتي، بمعنى هذا هو الريزولتا ديالها انت واخا مور. دونك هنا انت واخا هنا نسميها نعطيها مور انت، خصني نكتب السميه ديال لا فونكسيون مور انت. دابا انت هو التيب دو روتور، باش نعرف انا شنو غنكتب في الاول لا فونكسيون كنشوف شنو هو التيب ديال الريزولتا. دونك هنا انت شنو غنقولوا لا فونكسيون غنسميها باغ اكزومبل سوم. هنا غنمشي هنا هادي السميه، يعني شنو سميتها، يعني ديك البلوك ديال الكود شنو سميتو. دونك هنا غنسميها باغ اكزومبل سوم
هكا غنسميها باغ اكزومبل somme. دونك هنا دابا شنو غنعطيها في لي بارامتر؟ لي بارامتر ديالها شنو نعطيها؟ غنعطيها جوج ديال لي زونتي، جوج هما باش نعرف انا شنو هما لي بارامتر اللي غنعطيها من الجهه هادي. هما عندها في لي زونطري ديالها هما لي زونطري. لا سورتي هي تيب د لا سورتي هي انت، وفي لي زونطري غنعطيها انت اونتيي شكون ا اي فيرغول ابري انت ا غنعطيها ياش انت بي، جوج ديال لي زونطري، جوج ديال لي زونطري، وهي غتعطينا الريزولتا ديالها. يعني هاد لا فونكسيون غدير لا سوم ديال هاد لونتي هذا ديال وديال هاد لونتي هذا، والريزولتا ديالهم هو تيب هو انت. دونك غنحاولوا نصوبوا هاد الفونكسيون هادي بجافا. دونك هنا غنمشي ندير انت تيب دو روتور، دابا هو دا تيب دو روتور عنده علاقه مع التيب ديال لا فونكسيون. دونك هنا شنو غندير انت هكا انت. دونك هنا سون السميه د لا فونكسيون شنو كتاخد دون البارامتر ديالها انت. هادو هما لي زونطري. دابا هادي هي لونطري الاولى نقدر نسميها او1 انت او2. شنو غدير هاد لا فونكسيون؟ غتروتورني الريزولتا ديالها. غندير شي نديكلاري اون فاريابل غنقول له هكا انت نسميه اس. شنو هي لا فالور ديالو؟ هي او1 زائد او2 زائد او2. اي ابري غنقول له شنو هي الريزولتا؟ غنقول له روتور، كنحدد له شنو هي لا فالور اللي غترجع ليه هاد لا فونكسيون في الريزولتا. غنقول له روتور ياش اس. دونك هكا فونكسيون انت. واخا دونك هنايا غنحاولوا نشوفوا طريقه كيفاش نعيطوا لهاد لا فونكسيون هادي. غنمشي نديكلاري باغ اكزومبل جوج ديال لي فاريابل انت ا كتساوي 7 فيرغول انت فيرغول بي كتساوي 9. غنديكلاري فاريابل واحد اخر فانا نحط الريزولتا. دونك هنا غنقول له اس ايغال ا بلس بي بوان فيرغول اس ايغال ا بلس بي. دونك هنا فالور ديال اس شنو غتكون؟ هي ا بلس بي. دونك هنا بغيت انا اوليو باش ندير التريتمون هكا غنقول له هادي لا فونكسيون كتغوتورني اون فالور هي انت. غنقول له اس ايغال سوم دو كوا دو شنو نعطيها ا فيرغول بي. دابا هادو هما لي زونطري والريزولتا عطاتها لنا هنايا. الريزولتا د هاد لا فونكسيون فين نحطها؟ في الفاريابل اس. كاينه المين الا انتبهنا هي هذه قاعده ماشي من قواعد ديال لي فونكسيون، مي بويسك لا فونكسيون مين اللي عندي هي فونكسيون ستاتيك ما يمكنلهاش دير ابيل هاد لا فونكسيون هادي الا الا كانت هي بالضو ديالها ستاتيك. دونك غنمشي ندير هنا ستاتيك انت سوم. واخا دونك عيطنا هاد لا فونكسيون عطيناها لي زونطري شنو دير ليا؟ غدير لي لا سوم ديال هاد جوج لي فالور وغتوتورني. دونك غنجي لهنا غنقول له سيسو غنافيشي الريزولتا غنقول له سيسو لا سوم ايغال كونكاتيني افيك اس. غن اكزيكوتي. دونك لا سوم ايغال 16 عطاتو 7. سوبوزون انا بغيت دابا ندير لا سوم، بغيت ندير عاوتاني لا سوم ديال لي فاريابل اخرين. دونك غنقول له اس ايغال سوم عاوتاني نديرو هنا نقدر نعطيه دي فالور مباشرة نكتب 18.17. شنو استفدت؟ ان اون فوا كنمشي ندير التريتمون دهاد لا فونكسيون هنايا خصني اشاك فوا ندير لا سوم بيدي، يعني اشاك فوا خصني نكتب الكود اللي كيدير لي لا سوم. ملي كنصوب فونكسيون نقدر نديكلاري لا فونكسيون يلاه مرة واحدة وندير لها لابيل شحال ما بغيت. فوق ما نبغي نعيط لا فونكسيون ديالي نعيط لها. دونك هنا غنقول له سيسو لا سوم la somme égale A plus S. Exécuter. Donc, attendons le résultat.